الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. انا رشيد بائع الديسير في درب عمر في الروبا 20 غوص. حنا هنا مالين الديسير كنحسوا بالانكضاض اكثر من الكرارس بزاف، والسلطة المحلية مسكينه تدير جهدها وكدير فوق جهدها، ولكن جناب الله حنا هاد الناس هادو بصيفنا ما بغاوش يتنظموا، هاد الناس ما بغاوش يتنظموا باش ما نبقاوش نسدوا الطريق بحال هكا اللي كان بغا هادشي. والله يهدي هاد المالين الكرارس يتنظموا ويتشتتوا ويتفرقوا على درب عمر. هاد الرومبا دابا كتشوف دابا راه ولات فيها واحد 50% محبوسة بالكرارس عندنا. دور كنطلبوا حنا من هاد السلطات المحلية يزيرونا يجريو على كلشي، حيد هادشي حتى واحد هادي البلاد ماشي الفوضى. هادي واحد مسكين باغي يدوز بطوموبيلتو ما بقاش يدوز عندنا. وشكرا.